السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معايا في يوميات جوهرة. كنتمنى هاد لا فيديو يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا معايا فيديو جديد في القناه، وهذا الفيديو مغاير على الفيديوهات اللي كنحط لكم. اليوم ان شاء الله غندير لكم فلوق، غادي نخرجوا واحد الخريجه اول مره من بعد الحجر الصحي. المهم غادي نخرجوا نتغداو في الطبيعه، يعني مازال ما حددتش فين غادي نمشي. يلا ان شاء الله. يلا دابا فطرنا وخرجنا هكا، وجدت داكشي اللي غادي ندي معايا اللي غادي نتغداو به، وغادي نخرجوا. وديك الساعه غادي نشوف فين هنمشي، وغادي نديكم معايا ونشارك معكم اي حاجه درتها. كما كتشوفوا معايا هنا بالنسبه للغديوى ديالنا. البارح بالليل تبلت هكا الدجاج وطيبته في الصباح بكري، درتو هكا في البابي الومنيوم ودرتو هكا في الطويصه. هنايا شويه ديال الفريت، اتاي كما كتشوفوا. اتاي هكا جات العشيه هكا نلقاو بعدا كاينات كويس اتاي يرطو به المجاج. هنا بالنسبه لهاد الكمايم ضروري، يعني ضروري نخرجوا معنا الكمايم والمعقم بطبيعه الحال. صافي هنايا كاين شويه ديال الليمون والخوص نصوب هكا بهم شليضه. صافي هنا الماء اللي غادي نحط فيهم الغدا. المهم هانتوما اللي دوزتها غادي نشاركها معكم ان شاء الله. بقاو معايا حتى الاخر. ندوزو دابا نشوفوا فين غادي نمشيو.
تشوفوا معايا حنا وصلنا دابا لمدينه إفران. خرجنا وقلنا نمشيو لإفران نشوفوا الاجواء ديال إفران كي دايره. الصراحه متبرده، كاينه البروده هنايا كما كتلاحظوا معايا طبيعه. حنا جينا لواحد البلاصه فيها واحد الطايه بحال هكا. الصراحه هاد البلاصه زوينه، حنا غادي نجلسوا نتغداو ان شاء الله. صوت العصافير، الصراحه الطبيعه فنه هنايا، خضوره، كاين ديك البروده. الصراحه هاد الصهد وهاد الحراره، صراحه هذا هو المكان المناسب اللي يدوز فيه الواحد اوقات زوينه بحال هكا. كاينين الناس كما كتلاحظوا، الدنيا عامره هنا. عائلات خارجين هما وليداتهم. كما كتشوفوا معايا هذه هي الغديوه ديالنا. نجلسوا دابا نتغداو. كما كتشوفوا نوضوا نضربوا شي دويره هنايا ونصور هنا الاجواء كي دايره. صافي هذه هي الغديوه ديالي. كما كتشوفوا درت شليضه هكا بالخس والليمون، الدجاج اللي طيبت، هنايا شليضه ديال المطيشه والخيار هكا، الديسير ومولاضه. المهم غنتغداو ونعاودو نتلاقاو. كاين الناس بزاف هنايا خارجين هما وليداتهم. صراحه الصيف هذا هكا الجو في إفران تيكون زوين، الواحد يجي هكا يتمرد هنايا. الجو ديال إفران ديما تيكون زوين، سواء في الصيف سواء في الشتاء. كما كتشوفوا واخا الصيف هنا المناظر خضراء، الطبيعه كما كتشوفوا كلشي خضر. الجو هنايا تقول راه الجو ديال الربيع، كلشي خضر، شي زوين الصراحه. هنايا الضايه كما كتشوفوا. صراحه مدينه إفران مدينه رائعه هكا في المناظر وفي كتشوفوا.
انا ما خصني دوك الصغيورين 20 دوك 24 داك 26 هادي غديوى شري الكادو. صافي اختي جمعي لي هادو دخلت عليك والله. اجي ندوز شوف من زوين. هادي كرتيني فين بس كتزوين. انا هذا شحال هذا فيما مول هذا بشحال هاد السيكل 400 زوينه. حاجه حفيظه كتشطر. هذا زوينه وما عجبني. وفا شوفي هاد الفراريقات زوينين 80 درهم. ديال الكويسات زوين. سبقت لاصقه لقيتي النمره اللي بغيتي. حتى هذا
النعمه يبقى فيها الحال. لا حتى هي تاخذ حقها. شحال هذا؟ هذا بشرين ديك الحاجه 15. باقي ما رديتيش الألف من الألف ياك؟ عطيتك 1000 تقطع 20 في 15. انا صار الخطا بزاف. قطعهم بجوج. أحب أمي وأبي. يديو شي. هاك أخويا. شكرا. شكرا. أنا أحبك يا مربات علينا. شي مرة يمشي بوحدو ويجيب شي حاجة جوج ميكاتات تجي فيه. هاد الصندريات تمشي كل شيء. لا هذا 6000. من عينك هذا لحقاش التركيز ما ماشي مشكل.
ساعتين الاخر كيديري هاي هذاك اللي جاب لي كيدير صافي. هذا هو النهار ديالنا اللي دوزنا. كنتمنى هاد لا فيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استمتعتوا معايا شويه في هاد الخريجه. واللي اول مره غادي يشوف القناه ديالي ما ينساش يضغط على الزر الاحمر ابوني او اشتراك ويفعل الجرس هكا باش يوصلوا كل جديد. دابا نخليكم في امان الله. شكرا على حسن المتابعه والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.